كرة اليد والبطولة العالمية الجارية واقعها بمصر، وكلنا إذا تابع المنتخب الوطني الجزائري وما فعله هناك واحتلاله المركز 22 عالميا، الثاني أقول إفريقيا والرابع عربيا. معي في البلاطو رئيس الاتحادية الجزائرية لكرة اليد حبيب العبان. أهلا بك حبيب. صباح الخير، صباح الخير زهور، صباح الخير عمار، صباح الخير كل متتبعي قناة النهار. كرئيس اتحادية لازم ندخلك شوية أيضا في من كرة اليد لكرة القدم. خليني نعرف تعليقك على ما حدث اليوم لخير الدين الزوتشي في بهذه الوشاية اللي يقول عليها عمار بهلول بأنها يعتبر من قام بهذا العمل إخبار هيئة أنفانتينو بأنه الرجل كان معاقبا في الجزائر بعقوبة 3 أشهر تصل إلى حد الخيانة. تعليقك؟ نظن بأن لازم يكون عندنا لا فيرسيون اوفيسيال أولا، ولا فيرسيون اوفيسيال نظن بأن تكون من عند الاتحاد الدولي لكرة القدم. أكيد. أنا نظن بأن ولا كانت هذه هي الحقيقة، نظن بأن زوتشي لازم يدير طعن، لأن من المفروض ولا كان ما يقدرش يكون في الاتحاد الدولي. كان من الأول المشكل هنا في الجزائر، لأن ولا كان معاقبة اللي ولا عقوبة اللي ما تسمحلوش باش يكون عنده منصب في الاتحاد الدولي. نظن بأنه نفس الشيء هنا في الجزائر، ولكن عقوبة 3 أشهر ما نظنش بأن هذه عقوبة اللي راح تمنعه باش تكون عنده كونديداتور في الاتحاد الدولي. ولهذا نظن بأن لازم يكون عندهم حقيقة المشكل حتى يقدر يكون الطعن يديروه على حسب المشكل اللي كاين. إن شاء الله مع الطعن إن شاء الله تعود أمور إلى نصابها إن شاء الله. يلا ندخلوا في كرة اليد. اليوم عاد المنتخب الوطني، يوم أمس الطاقم الفني كله الحمد لله. حبينا نعرفه في الأول الطاقم كله بخير الحمد لله، كل الفريق ما كان ولا إصابة بفيروس كورونا. لا الحمد لله. آخر كشف لفيروس كورونا كنا درناه يوم 24، والحمد لله في البطولة العالمية كان كل يوم كنا نديروا كشف، والحمد لله كل الكشوفات كانت سلبية. ونظن بأن هذا أيضا من الأمور اللي سمحت للفريق باش يكون يكون مطمئن من الجانب الصحي، وحتى في الرجوع الحمد لله كل واحد رجع متعافى للمنزل تاعو الحمد لله. اليوم سيد حبيب العبان، هل أنت راض على فوز في مباراة من أصل 7 مباريات واحتلال مركز 22 عالميا في البطولة العالمية التي لا زالت جارية بمصر طبعا 27، واحتلال المنتخب الوطني كما قلت في البداية المركز الرابع لحد الآن عربيا، لأنه المنتخب المصري والقطري اليوم يلعبوا دور ربع النهائي، والبحرين كانت في المركز 21 يعني قبل المنتخب بفارق الأهداف فقط. مزيان اللي راني هنا باش نعطيك المحبة نظرة أخرى. الفريق المصري كان 8 عالميا، ماشي على خاطر عربي اللي حنا نقلوا من القامة تاعو. الفريق القطري راكم عارفين بأنه 2015 كان في نهائي بطولة العالم، خسر مع فرنسا. وأيضا في 2017 كان من أحسن الفرق. والفريق البحريني في الحقيقة احنا نفس عدد النقاط، ولكن فاز علينا بعدد الأهداف. ولكن فريق البحريني أيضا هو نظير بطل آسيا، وأيضا هو اللي متأهل في الدورة التأهيلية للألعاب الأولمبية، هو متأهل من الفرق المتأهلة للألعاب الأولمبية. ونظن بأن ما لازمش نقلوا من القيمة تاعو. ولكن أيضا لازم نقولوا بأن احنا رانا ثاني إفريقي،
الفرق الافريقيه حتى كلها نقولها في البدايه لانه شاركت تحتها. باش نوضحوا الصوره مشاهد الكريم بلي شاركت 7 منتخبات في افريقيا والمنتخب الوطني حتى المركز الثاني، والمفاجاه هي خروج المنتخب التونسي من الدور الاول. نظن بان هذه كل عوامل اللي نصيبوها في بطوله عالميه، لان بطوله عالميه كما لو كانت تقول باللي رحنا بطوله عالميه ربحنا في مقابله واحده وخسرنا كل المقابلات، بالك الناس اللي ما تعرفش كرة اليد ولا ما تعرفش البطولات هذه بالك يقول لك كيش راحوا ربحوا ماتش راهم فرحانين، ولكن ولكن الامور لازم ناخذها بوجه اخر. لازم نقول بان خسرنا مقابلات مع فرق على مستوى عالي جدا، وكاين مقابلات اللي اديناها على نفس المستوى مع هذه الفرق، وخاصه مع الفريق الفرنسي الفريق الفرنسي حائز 7 مرات على البطوله العالميه والاخيره في 2017، وايضا عنده 4 مرات فائز بالالعاب الاولمبيه. نظن بانه لو كان نشوف البالماراس تاعو هو احسن بالماراس في الفرق العالميه. وايضا الفريق النرويجي هو وصيف بطل العالم في النسخة الأخيرة. نظن بأن هذه الفرق هذوما كلها راهي فرق عالمية وتلعب على أعلى مستوى. لو كان ندير حصيله كليه، نظن بان الهدف اللي كان مسطر من الاتحاديه هدف وصلنا له، هو ان نمروا للدور الثاني، وفي الدور الثاني نعمل كل شيء باش نكون نمثل كره اليد الجزائريه ونأكد رجوع كره اليد الجزائريه لهذا المستوى. نظن بان هذه الامور نظن بان وصلنا لها دو مانيير كيش نقول لك افونسي، لان كي نشوفوا الناس حتى برا، حتى الناس اللي تعرف كره اليد يقول لك كنا قادرين نربحوا مع فرنسا، ولكن منذ عامين في 2018 كنا نقولوا كنا قادرين نربحوا مع الغابون. ونظن بان هذا هو الشيء اللي كسبناه في هذه البطوله العالميه، ونظن بان هذا الشيء ايضا لازم احنا مقتنعين باللي لازم ناكدوا، لان المسار صح رانا في مسار رانا طالعين، ولكن لازم ايضا نستقر في هذا المستوى. كنت قلت لي بانه كان الهدف هو المرور الى الدور الرئيسي، لكن بكل صراحه السيد حبيب لابان، البعض ايضا يقول لك بانه لاول مره في هذه الطبعه كان شارك 32 منتخب. احنا تعودنا في الدورات كلها السابقه يشارك 24 منتخب، يعني ب 24 منتخب التم لي تبدا بطوله العالم. لما نتاهلوا للدور الرئيسي راح يكون في الدور الرئيسي يكون عندنا 24 منتخب، التم نقدروا نبداو نتفاوضوا. ماذا يجيب حبيب لابان البعض اللي يقول بانه مرور للدور الرئيسي هو ليس شيء بالكبير؟ معليش احنا نعطيك الصوره، يعني نعطيك نظره اخرى كما من قبل. 32 منتخب، كاين زياده تاع المنتخبات الافريقيه، كاين زياده تاع المنتخبات الاوروبيه، كاين زياده تاع المنتخبات الاسيويه وايضا الامريكيه. في المنتخبات الأوروبية نظن بأن آخر فريق لهذه المنتخبات هو يمثل أحسن فرق تاع إفريقيا ولا أحسن فرق تاع آسيا. أكيد منتخب سويسرا لما عوض الولايات المتحدة الأمريكية، السويسري اللي تأهل وما كانش متأهل من الأول، عوض الولايات المتحدة المتحدة، لكن كسب إيسلندا، خسر بفارق 1 مع النرويج، خسر بفارق 1 أيضا مع فرنسا. هذا فريق عنده 5 لاعبين يلعبوا في ألمانيا، عنده واحد من احسن اللاعبين في العالم. صحيح. نظن بان كي نشوف ايضا هذه الجهه، نظن بان الوصول الى ال 24، احنا رانا 24 فرق الاولى، هذا بذاته انجاز. لان كي نشوف الفريق التونسي اللي كان في البطوله العالميه اللي مضات كان من احسن الفرق، ايضا كان من نظن بان كان في 14 او 16 فرق الاولى، ما تاهلش لهذا الدور. نظن بان هذا ايضا لازم ناخذوه بعين الاعتبار. اكيد لازم ناخذوه بعين الاعتبار. ايضا الطموح هو مشروع سيد حبيب لابان. اليوم كي تشوف المنتخب المصري والمنتخب القطري كما هضرنا في البدايه، اليوم يلعب دور ربع النهائي، والمنتخب المصري اليوم يواجه الدنمارك بدايه من الساعه
5:30، ثم المباريات الثلاثة الأخرى تلعب على 8:30. إسبانيا، النرويج، فرنسا، المجر، والمنتخب القطري يواجه منتخب السويد. بكل صراحة ما كناش قادرين مثلا نلحقوا المستوى اللي يلحق له اليوم منتخب المصري في هذه البطولة العالمية، وأكيد بأنه باش نوضحوا الصورة أيضا بأنه بشق الأنفس المنتخب المصري تأهل إلى هذا الدور. المباراة الأخيرة لما تعادل أمام منتخب سلوفينيا لا فاز عليه ب 26-25. نظن بان قادرين نلحقوا، بصح ماشي في الدوره هذه، قادرين نلحقوا بهذا الفريق ولا الفرق اللي راهي جايه نقول في التظاهرات الاخرى ولا في البطولات الاخرى اللي راهي جايه، ولكن على شرط ان نكمل في العمل بهذا المنوال، وايضا باش تكون حتى الفريق الوطني ولا الفرق الوطنيه تؤخذ ميم مانيير بنفس الصيغه ولا بنفس حتى الامكانيات في كل كما كان الناس ينظروا لها في هذه البطوله العالميه. لان نظن بان كان هناك كل أنظار كانت متوجهة للفريق الوطني الجزائري في هذه البطولة، ولكن قبل هذه البطولة ما كانش نفس الشيء، وهذا اللي رانا نفتخر به الآن، لأن قدرنا باش نرجع كرة اليد الجزائرية في قلوب الجزائريين وأيضا تحت الأنظار، وأيضا أعطينا للجزائريين ولكل محبي كرة اليد الجزائرية هذيك ليسبوار باش الفريق هدايا بالك يقدر يربح مع فرنسا، بالك يقدر يربح مع النرويج. هاد الامور هذو ما كانوش من عامين فقط، ما كانوش هاد الامور، وهذا نقول بانه انجاز بذاته انجاز، والطموح هدايا لازم يقعد مستمر باش نوصل للفرق لمستوى الفرق اللي راك تتكلم عليها. هذه الفرق اللي ايضا ربما كان عندها. وكان حاجه اخرى عبار، ماشي على خاطر فريق افريقي اللي ما عندوش الحق باش يكون في احسن الفرق العالميه اليوم، خاطر احنا كي نتكلموا نقولوا مصر نقارنوا الجزائر غير بمصر، ما نقارنوهاش بفرق اوروبيه بار اكزومبل. وعلاش؟ على خاطر هما افريقيا كيما حنا ولا بالنرويج. لا واش حبيت نفهمك بان العمل هو اللي يجيب اولا أكيد. وايضا العمل بالامكانيات هو اللي يجيب. انا قلتها ونعاود نكررها، مصر الفريق المصري اللي اقل من 19 سنه هو بطل العالم، ولكن الناس كي تشوف تقول لك مصر والجزائر نفس الشيء، ماشي نفس الشيء. الفريق المصري اللي حاز الاختلاف، الفريق المصري اللي حاز على بطولة العالم أقل من نص من 19 سنة، البيجي تاعو تاع الفريق هذا بركة 3 مرات البيجي تاع الاتحادية الجزائرية لكرة اليد بكل الفرق الوطنية. يعني اليوم هذا تقر بانه امكانيات يعني راهي ضئيله، مراهيش مقارنه بالفرق هذه، مراهيش نفس الامكانيات بالطبع. ولا ما كانش امكانيات مثل هذه ما راحش نحققوا نتائج ربما ايجابيه في المستقبل. ما نظنش بان رايحين نوصل، لان لازم نكون واقعيين. كي نشوف حنايا الفرق كل وحده في فريق، تشوف الفريق الفرنسي، الفريق الفرنسي كي تشوف البطوله الفرنسيه، كي تشوف اللاعبين تاع الفريق الفرنسي، كي تشوف التاريخ تاع الفريق الفرنسي، ما نقدروش نقارنوه بالفريق الجزائري، امبوسيبل. نقدروا نقارنوه في مقابله وين حنا ادينا مقابله نظن بطوليه تاع اللاعبين، وين كنا قادرين في اذهان الناس كنا قادرين نربح الفريق الفرنسي، ولكن على الورق الفريق الفرنسي بعيد كل البعد عن الفريق الجزائري. وكانت هذيك حتى النتيجه 29 ل 26 كانت نتيجة مفاجئة للعديد، وكنا أيضا قادرين باش نفوزوا بها. قلت بأنه فارق الإمكانيات فارق كبير وكبير جدا. البطولة الفرنسية أيضا المستوى العالي تاعها. اليوم البطولة الوطنية غايبة سيد حبيب لابان، الكل يتساءل أيضا عن غيابها، خاصة أنه نعرف بأنه كرة اليد تلعب داخل القاعة. لماذا هذا التأخر؟ ربما صحيح نعرف بأنه هناك جائحة كورونا والكل العالم يعاني، لكن
نبقاو هكذا نعانيو اكثر واكثر. تتكلم لي على ايضا المنتخب اللي اقل من 19 عام ولا 21 عام، ولا المنتخب ككل. خزان المنتخب الوطني هو اكيد انه البطوله الوطنيه، بغض النظر على اللاعبين اللي ينشطون في الدوريات الاخرى سواء خليجيه ولا في فرنسا ولا في اسبانيا. احنا ثاني الان في الوقت الحالي احنا ثاني رانا نتساءل وقتاش راح تبدا البطوله تاع الجزائر لكرة اليد، وقتاش الصالات ترجع مفتوحه، لان البطوله ما نقدروش نلعبوا بطوله من غير قاعات. أكيد. ولكن ايضا نطالب الان باش نشوف نصيب حل لهذا المشكل، لان المشكل بدا يولي عويص. اللاعبين كاين لاعبين اللي اكثر من سنه هم حابسين على المنافسه. اللاعبين هذوما كاين لاعبين الرزق تاعهم من كره اليد. صحيح. عام وشيء ما يتقاضاش الراتب تاعو، هذا مشكل كبير ايضا. ونظن بان هذا المشكل هذا لازم نصيبوا له الحل، لان في اقرب وقت، لان نظن بان كاين كثير من الناس وماشي غير كره اليد، حتى اللعبات الاخرى، ولكن انا نتكلم على كره اليد. لازم نصيب حل في اقرب وقت لهذا المشكل ان شاء الله. حبيت نتكلم على نقطه ايضا، نبقى ايضا في المنتخب الوطني لكره اليد. البعض يتساءل على اللاعبين الجزائريين الذين ولدوا في ربما في فرنسا ولا في اسبانيا ولا المهم في دول اوروبيه. نتكلم على فرنسا خاصه لانه الجاليه الجزائريه بفرنسا جاليه كبيره ونحييها من هذا المنبر. هل يتم الاتصال بلاعبين الجزائريين المولودين بفرنسا لينشطون في نوادي ربما كبيرة في فرنسا كما فعلنا في كرة القدم، نزيدوا نفعلوا اليوم يكون نفس السيناريو في كرة اليد؟ بالطبع هناك اتصالات وهناك بروسبكسيون تاع اللاعبين هذوما، ما راهمش كما كرة القدم، ما راهمش كثيرين، ولكن نظن بان هذا يقدر يكون ماهمش كثيرين خطر، لكن يقدروا يكونوا قلال ومتميزين. اللي كاين جبناهم ولكن يقدر يكون ايضا خطر على اللعبه، لان لو كان العمل ما يتمش هنا في الجزائر نظن بان ما نقدرش ايضا نتكلوا على العمل تاع الاخرين، ونقدر تكون عندنا فرق وطنيه قويه، لكن هذا جزائري مولود في فرنسا معليش يعني يلعب كل شيء، في لكن لازم نعمل ايضا. صحيح. لازم احنا ثاني نعمل. صحيح. ماشي احنا نرقدوا نستنى وقتاش يجيونا لاعبين من فرنسا ومن اوروبا باش يكونوا في الفرق الوطنيه. نظن بان لكن ولا كان عنده الحق لازم يا لابان. نعم. يقدر يكون في فرنسا ولا في المانيا ولا في البرتغال ولا اي في بلد، المهم يكون جزائري. لا وعنده الحق يقدر يشارك في المنتخب. كل واحد عنده حق، كل جزائري عنده حق في الفريق الوطني. راني نتكلم لك على شيء اخر، راني نتكلم لك على العمل اللي لازم نقوموا به هنا. هذا لابد به. العمل اللي لازم نقوموا به هنا لازم يبدا هنا وبعدين ولا كان هناك اضافات اخرى نظن بان تكون اضافات اللي راح تجيب الشيء الجديد، ولكن العمل لازم يكون هنا العمل. أكيد العمل خاصة في النوادي الجزائرية. اليوم لما كنت في بطولة العالمية بكل صراحة هناك بعض من اللاعبين القدامى اللي كانوا ينتقدوا المنتخب الوطني حتى في الأداء ولا تسيير الاتحادية. رد رئيس الاتحادية اليوم على هؤلاء؟ على هؤلاء نظن بأن كاين كثير منهم عملوا شفنا واش عملوا واش يقدروا يديروا وايضا كاين كثير منهم اللي ما راهمش يعملوا باسكو ما عندهمش امكانيات باش يعملوا. دركا ماشي على خاطر انت لاعب قديم وكنت عندك اسم، حتى احنا نعترفوا لك، بصح ماشي على خاطر انت لاعب قديم اللي راك مسير كبير ولا مدرب كبير. احنا شفنا نظن بان معظمهم خاطر الناس اللي عندهم امكانيات ما عمش يتكلموا، ولكن معظمهم شفناهم في الفرق واش قدروا يديروا في الفرق، وشفناهم ايضا في التسيير تاعهم. نظن بان ما نقدرش سي با اون ريفيرونس، ما نقدرش ما كيش نقول لك انتقادات صح تقدر تكون انتقادات، ولكن لازم تكون انتقادات بناءه، ماشي انتقادات على خاطر ما عطاولكش عمل، على خاطر نحاوك من جهه، خاطر انت لاعب كبير عندك اسم دير روحك باللي
كبير على كاع الناس ولا كبير على كل الفرق ولا نظن بان حتى لا كريتيك يلزم تكون من واحد اللي تاع الصح عنده امكانيات باش يكريتيكي. كلمة أخيرة سيد حبيب لابان، وخاصة للمشاهد اللي نقولها بكل صراحة، اليوم عاد الاهتمام لهذا المنتخب كما قلت في البداية. الحمد لله، انا نظن بان هذا هو لا شوز ا روتونير، هذه هي بان كرة اليد الجزائريه اللي كانت واحد ما كان مهتم بها نقول 4 سنوات 6 سنوات واحد ما كان يسمع بها. الناس اللي كانوا حتى اللاعبين قلنا لهم باللي انتم ليديسيون اللي فاتت اللي من قبلها كنتوا تشوفوا اللاعبين هذوما في التلفزيون فقط. الحمد لله راهم في المستوى العالي. الجزائريين كل عاود رجع الاهتمام تاعهم في لكرة اليد، وهذا هو الهدف الاول. ولكن درك كيما وصلنا لهذا المستوى لازم نقعد فيه، وباش نقعد فيه لازم يكون عمل وامكانيات ان شاء الله. قبل ما نختم كنت قادر تفكرني في واحد السؤال لازم نطرحه لك. الانتخابات المقبله متى تكون في تجديد؟ ان شاء الله نظن في شهر ابريل ان شاء الله. اكيد تكون مترشح لها ان شاء الله. اختار مرتين تسالني هذا السؤال ان شاء الله. يلا بالتوفيق لك وللمنتخب الوطني. مشاهدينا الكرام شكرا لكم وعوده لزهور. شكرا لك زهور. شكرا لك عم عطاب ولا ضيف.